بسم الله الرحمن الرحيم. مكملين في جزء الجلوباليزيشن اتريبيوت. بعد ما خدنا البرايمري لانجوج وخدنا ان عندنا اكتر من فكره نغير منها اللانجوج بتاع الابلكيشن، وخدنا الاتجاه بتاع الابلكيشن. هناخد دلوقتي جزئيه اسمها الديت فورمات بتاعتي. والديت فورمات يعني ازاي الديت هيتسجل في الابلكيشن او يتشاف في الابلكيشن. تمام. فانا عندي اول حاجه اسمها الديت فورمات، ولو بصينا عليها كده قال لك ان انت ممكن تبصي الديت فورمات كقيمه ثابته زي ما مثلا زي ما هو كاتب كده، او بقيمه سبستيتيوتنج زي ما اتعلمناها قبل كده. ولكن الاول يعني ايه حاجه اسمها، قال لك ان انت لو ما حطيتش القيمه دي فاضيه هو هيستخدم حاجه اسمها ان ال اس ديت فورمات. طب ديت فورمات انا فاهم ان هو فورمات بتاع الديت. طب ايه ان ال اس؟ ان ال اس دي مقصود بها ناشونال لانجوج سبورت. تمام. ودي مقصود بها انك تقدر تسجل او تخزن الداتا بتاعتك بنيتيف لانجوج باي لغه عندك اللوكال بتاعتك. تمام. مش لازم تلتزم بفورمات ديت بتاع دوله معينه او اي حاجه، براحتك. لو انت عايز تغيرها هتغيرها. تمام. ففي النقطه دي لو انت سبتها فاضيه هياخد حاجه اسمها ان ال اس ديت فورمات. طب انا عايز اعرف الان ال اس ديت فورمات بتاع الابلكيشن بتاعي اصلا، بتاع الداتابيز بتاعتي. عملت كوماند كده وبحثت الكورهيه دي. ده الديت فورمات او ان ال اس ديت فورمات الاساسي اللي موجود على الداتابيز، اللي انت لو سبت الجلوباليزيشن اتريبيوت بتاع الداتا ديت فورمات دي فاضيه هو هيحطها من عنده. تمام. بس انت لو غيرتها وكتبت قيمه من عندك خلاص يبقى انت عملت اوفر رايد على القيمه دي، والابلكيشن بتاعك هيستخدم الديت فورمات ده. سواء كان زي ما احنا قلنا الديت فورمات ده قيمه ثابته من هنا، او قيمه جايه من السبستيتيوتنج زي ما احنا عملناها قبل كده. ان كنا جوه الديفينيشن بتاع الابلكيشن بتاعي معرف حاجه اسمها سبستيتيوتنج عشان الديت فورمات مثلا، ومسجلها هنا. فبالتالي اقدر اخد دي كده زي ما هي، بس لازم اديها له قبلها اند وبعدها دوت كده، كده يفهم انه هياخد الديت فورمات من البارامتر ده او السبستيتيوتنج ده. واضح كده يا جماعه؟ يبقى دي اول حاجه اللي هي عندي الديت فورمات. طيب انا عندي حاجه ثانيه ايه اسمها ديت تايم فورمات، يعني هيسجل التايم كمان. طب لو بصيت كده هل في حاجه اسمها ان ال اس ديت تايم؟ ابص كده في الهيلب عشان اتاكد. لا. قال لي هنا هتغير حاجه اسمها اب ديت فورمات. ماشي. في بارامتر اسمه اب ديت فورمات هيسجل، هياخد القيمه اللي انت هتضيفها هنا. طيب يعني مفيش حاجه اسمها ان ال اس ديت تايم فورمات. طيب لو انا دلوقتي عايز اعرف، او لو انا سبتها فاضيه هياخد ايه؟ لو بصينا كده وجبنا كل البارامتر اللي موجوده في الان ال اس داتابيس بارامتر، هلاقي عندي حاجتين. ان ال اس ديت فورمات اللي احنا خدناه اهو. تمام. وعندي حاجه اسمها تايم فورمات. ساعتها هياخد التايم والديت ويحطهم جنب بعض عشان يسجل الديت تايم او الابلكيشن ديت تايم فورمات. تمام. ده الهيلب اللي بيقوله كده. احنا بصينا كده انك لو سبت الاثنين فاضيين هياخد الاب ديت تايم فورمات ويسجله بالديت فورمات والان ال اس تايم فورمات، اللي هما الاثنين دول. ده الديت، ده التايم فورمات، والديت فورمات برضو موجود هيحطهم جنب بعض. تمام. وبرضو تقدر تكون مسجلهم في سبستيوتنج او تكتبهم عادي زي ما انت عايز كده. كده يبقى انت عملت ديت، ده الديت وده التايم. تمام. لو سبتهم فاضيين هياخد الديت من الان ال اس ديت فورمات وياخد التايم من الان ال اس تايم فورمات. انما مفيش حاجه اسمها ديت تايم فورمات على طول في الان ال اس. تمام كده يا جماعه؟ انا بعمل اوفر رايد على الان ال اس الطبيعي اللي موجود في الابلكيشن او الموجود في الداتابيس بتاعتي، بحيث ان ممكن ابلكيشن يبقى شغال بفورمات معين وابلكيشن تاني شغال بفورمات معين زي ما انا عايز. تمام. بعد كده عندي حاجه اسمها تايم سبان. تايم سبان زي بالظبط الديت تايم فورمات، ولكن بيتميز ان انت تقدر تاخد دقه الثواني كمان. يعني لو بصينا على الفورمات اللي هو مديهولنا زي ده كده بيخليك تقدر تاخد الثواني. شوف الثواني بتاعته اهي، بدل اس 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 اكس اف اف. دي انا اقدر استخدم الفورمات بدقه ثواني من لحد 6 او لحد 9 كمان، يعني من 0 ل 9. يعني يجيب لك الثانيه متقسمه لحد 6 او لحد 9. فالتايم سبان فورمات ده لو انت عايز تسجل دقه الثواني، لو انت عايز تستخدمها في حاجات بقى يعني ايه تكنيكال قوي، عايز تسجل بجزء من الثانيه، فده على حسب انت محتاجه في ايه. تمام. فده التايم سبان فورمات. ولو احنا بصينا كده برضو انا عندي حاجه اسمها ان ال اس تايم فورمات، واقدر اشوفها هنا واعرفها الاساسيه بتاعتها معموله ايه، واشوف هل انا عايز اغير عليها ولا لا. تمام. ده الفورمات الاساسي اهو بتاع التايم سبان فورمات. يبقى انا كمان اقدر اعدل عليه
على مستوى الابلكيشن زي ما اتعلمنا، وبرده اقدر اعملها سبستيتيوتنج ايتم، واقدر اخلي اليوزر زي ما اتعلمنا قبل كده في الانستوليشن او في السبورتنج اوبجكت، ان انا اخلي اليوزر هو اللي يغيرها. تمام كده يا جماعه؟ فهمنا النقطه دي؟ يبقى الاساسي انه جاي من الداتابيز في الران تايم، لو انت عايز تغيره بتغيره. يبقى انا كمان فهمت الجزئيه دي. طيب عندي حاجه ثانيه اسمها ابلكيشن تايم زون فورمات، يعني اسمها تايم زون فورمات. تايم زون فورمات ده بقى تايم زون فورمات ده نفس التايم سبام فورمات، ولكن كمان بيضيف لك فرق ما بين اللوكال زون بتاعك اللي هو الجرينتش، بيجيب لك الفرق ما بين الدقائق والساعات في الفورمات ده ما بين الديت بتاعك والديت فورمات بتاع اللوكال زون. يعني انت عندك التايم دلوقتي متسجل مثلا في مصر، فلو انت جيت اخترت ده هيجيب لك التوقيت مع الفرق بالدقائق والساعات ما بين التوقيت ده وتوقيت جرينتش الاساسي. تمام. وبرده دي متسجله في ان ال اس بارامتر اسمه تايم زون فورمات وز لوكال زون. ده لو انا بحثت عنه كده هلاقيه متسجل بالشكل ده. تمام. ده الفورمات الاساسي، وده الديت تايم بتاع التايم سبان، وهو ده الجزء الجديد اللي بيتضاف. تمام. عشان يوضح لك الفرق ما بين التوقيت بتاعك والتوقيت الاساسي اللي هو توقيت جرينتش. الفكره كلها دي حاجات ادفانسد ممكن تخش عليها في الديت فورمات عشان تفهمها، ولكن هنا الابلكيشن بيوضح لك انك تقدر تعدل الابلكيشن ديت فورمات والابلكيشن ديت تايم فورمات والتايم سبان والتايم لوكال كمان، تايم سبان لوكال او التايم زون لو انت عايز. لو انت سبتها بياخدها من الديفولت، لو انت حطيتها قيم ثابته خلاص انت عدلت عليها، او تحط قيم سبستيتيوتنج تعدل عليها بعد كده. فهمنا الجزء بتاع التايم ده عشان يبقى الموضوع واضح بالنسبه لنا، عشان نكمل في بقيه الجزئيات عشان فيها جزئيات مهمه. جزئيه التايم دي انت بتعدل على التايم اللي بيظهر في الابلكيشن. تمام. خد بالك كل ده احنا بنتكلم على الديت اللي بيظهر في الابلكيشن بتاعك، انما الديت فورمات بيتسجل ازاي ده على حسب الداتابيز، او بيخش جوه الداتابيز ازاي على حسب الداتابيز. انما انا بتاكد او بغير الديت فورمات اللي بيظهر على الابلكيشن بتاعي. تمام. والدليل ان لو احنا عملنا تعديل كده ورحنا على الابلكيشن بتاعنا كده ورحنا عملنا صفحه جديده، تمام، صفحه بلانك وسميناها تيست ديت فورمات. تمام. ادي الصفحه بتاعتي، وتعالى نعمل جواها ريجن، ونعمل جوه الريجن ايتم. الايتم ده هنسميه ديت. تمام. ويكون ديت بيكر. مفترض ده ديت بيكر ما خدش حاجه خالص اهو. هياخد انهي ديت فورمات لو احنا اتكلمنا عليها كده اهو. تعالى نختار. خد اهو الفورمات اللي انا عامله له. تعالى نشوف منين من الابلكيشن بتاعي اهو، لان انا بسيطها له في الجلوباليزيشن عن طريق سبستيتيوتنج. ماشي. طب لو غيرتها تعالى نغيرها من هنا ونختار دي، نعمل ابلاي تشينج ونعمل لود بس للصفحه بتاعتنا. هنختار فورمات تاني كده، فورمات اتغيرت. خدتوا بالكم؟ وده برضو بينطبق على الديت تايم فورمات والتايم زون والتايم سبام، كل الكلام ده. تمام. انت بتحدد في الابلكيشن بتاعك واوتوماتيك بيتغير، بس هو هيتسجل في الداتابيز ازاي ده على حسب الداتابيز بتاعتك. تمام. يعني احنا بنتكلم كل ده في شكل الداتا بتظهر ازاي على الابلكيشن بتاعي. احنا يا جماعه كده في الجزء بتاع الجلوباليزيشن خلصنا الجزء الخاص بالاتريبيوت فيما يخص الديت، وعرفت ان انا عندي حاجه اسمها ديت فورمات وتايم فورمات وتايم سبان وتايم سبان واللوكال زون، وعرفت ان انا عندي متغيرات متسجله في الداتابيز اعرف منها الديفولت بتاعي عن طريق حاجه اسمها ان ال اس ديت فورمات، وفهمت يعني ايه ان ال اس اصلا اللي هي ناشونال لانجوج سبورت، وظيفتها ايه؟ ان هي تساعدني تخزن الداتا او ترجع الداتا، ستور او تريف الداتا في النيتف لانجوج بتاعتك. كده يبقى خلصنا الجزئيه دي، ويبقى فاضل لنا الجزئيه الثانيه الخاصه بالكومباريزون والانكودنج في الجلوباليزيشن. السلام عليكم.